باهي نتعداو توا l'énergie éolienne. Donc l'énergie éolienne définition. دونك قبل ما نشوفوا الديفينيسيون باش نشوفوا مع بعضنا رابيدمون الفيديو تصير هذايا يحكي لنا على l'énergie éolienne. Qu'elle soit en mer ou sur terre, une éolienne s'inspire du moulin à vent avec des pales portées par un rotor qui produit de l'électricité lorsque le vent souffle à plus de 15 km/h. باهي هنا بالطبيعة نستعملوها في البحر ولا في البر الانرجي ايوليان بالطبيعة تخدم ابارتير دو 15 كيلومتر الور في سرعة معينة متاع الريح 15 كيلومتر في الساعة باش تبدا تخدم لي ايوليان. Le rotor et la nacelle sont sur un mât qui peut mesurer plus de 130 mètres. باهي Plus l'éolienne mètre, plus sur un mât qui peut هنا الروتور نقصدوا به اللي يدور اي حاجة تدور روتور. ناسيل هي البواتيه هذه اللي فيها الالترناتور تسمى ناسيل. mesurer plus de 130 mètres. هذايا اسمه الماء. الماء هو التيج لاكس هذايا السيبور اللي يهز الناسيل. دونك كيما تشوفوا الطول نتاعها كبيره برشا 130 متر وهذاك علاش وين تبدا بالضبط plus le vent est stable et plus elle en capte. دونك وين تبدا اعلى وين تبدا تكبتي اكثر ريح دونك وين تبدا الروندمون نتاعها خير. Les éoliennes sont placées dans des zones où le vent est suffisant et régulier. دونك لي زيوليان ما نستعملوهمش بارتو نستعملوهم في البلايص اللي فيهم ريح برشا كيما حنا في تونس مثلا عندنا في شيرة بنزرت ولا في برشا بلايص اللي فيهم برشا ريح نستعملوا لي زيوليان. L'éolienne, c'est donc un mât, un rotor et une nacelle. هذا الملخص. هذا اما لاكس الناسيل هذه البواتي والروتور هو اللي يدور كل يتسمى روتور. Sur cette nacelle, on retrouve des appareils tels qu'un anémomètre pour mesurer la vitesse du vent et stopper le rotor si le vent dépasse 100 km/h. باهي احنا اون دي كو ابارتير دو 15 كيلومتر الور تبدا تخدم الايوليان، لكن السرعه هذه عندها ليميت. ما يلزمش السرعه بالطبيعه وانت تسرع اكثر وانت تعطينا انرجي اكثر، لكن عندها ليميت. كي توصل 100 كيلومتر 150 كيلومتر الور وقتها يلزمنا نوقفوا الايوليان نتاعنا. كيفاش نحسبوا سرعه الريح؟ نحسبوها بالانيومتر. الانيومتر هذا يمكننا باش نحسبوا سرعه الريح ويعطي سينيال للبارتي كوموند نتاع السيستم نتاعنا بور اريتي لا ناسيل وقت اللي ديباس. On trouve aussi des capteurs qui indiquent la direction du vent. Cela permet à la nacelle de s'orienter toujours face. هذه مهمه برشا. قول قائل توا كي يبدا الريح متجه في السونس هذا للناسيل متفاهمين، لكن كي يبدا الريح من وراء الناسيل شنو باش يصير؟ هنا عندنا ليليمون لونجلي دو فون هذا بيرمي دو ديريجي نوتر ايوليان. دونك الديريكسيون نتاعها باش يعطيها ديريكسيون حسب السرعه حسب الريح. Au vent pour capter un maximum d'énergie. Les pales peuvent elles aussi pivoter pour capter un maximum d'énergie. La nacelle abrite tous les composants nécessaires pour la production d'électricité et la protection de l'appareil. Le mouvement du rotor fait tourner un axe. دونك هذا الالترناتور اللي حكينا عليه كيما الدينامو نتاع البسكليت. وهذوما ce sont des axes فسط الناسيل. tourner un alternateur. Ça fonctionne comme une dynamo de vélo. Dans l'alternateur, l'interaction entre les électroaimants du rotor qui sont mobiles et les bobines de fil de cuivre du stator qui sont fixes produit un courant électrique. دونك الروتور هو اللي يدور، حاجة تدور اسمها روتور وحاجة فيكس اسمها ستاتور. Enfin, un transformateur basé en bas du mât élève la tension à 20 000 volts pour l'envoyer ensuite sur le réseau. L'éolienne, une façon d'exploiter la force du vent dès aujourd'hui et pour demain. دونك لي ترانسفورماتور اللي شفناهم في الاخر هذوكم بور اليفي لا تونسيون حكينا عليها بكريكا باش نحصلوا على تونسيون باش نجموا ونستعملوها في باهي نتعداو توا لي ديفينيسيون. دونك بالنسبة لي ديفينيسيون l'énergie éolienne provient de la force du القوة متاع شنو؟ متاع الريح du vent. L'énergie cinétique du vent est transformée par l'éolienne en une énergie. L'énergie cinétique دوران متاع الفون يتحول من énergie دوران هذاك تسمى énergie mécanique pour ensuite transformer à nouveau en énergie من الميكانيك. حاجة تدور تتحرك ديما ميكانيك باش تعطينا انرجي الكتريك. دونك باش تعطينا طاقة كهربائية، طاقة ميكانيكية تولي طاقة كهربائية. دونك احنا بكريكا شفنا في الفيديو تعرفنا على كيلكو كونستيتيون تاع لي بيس دي ليوليان. دونك هنا اون فا شيرشي لا ناسيل. سي كوا لا ناسيل؟ شفناها بكريكا في الفيديو.
دونك لا ناسيل هي البواتي اللي فيها الالترناتور. دونك هذيك الناسيل. بالنسبه لابال، لابال ما شفناهاش بكريكا، هذيك تابعه الروتور. لابال هي هذوما لي زيليس هذوكم تاع الواحد اسمهم بال. به بالنسبه لما، لما هو لاكس شفناه بكريكا، لاكس 3 هذاك هو نوتر ما بالنسبه ليولين. بالنسبه للفونداسيون لازمها فونداسيون بور معناها ايكيليبري ستابيليزي نوتر ايوليان، خاطر قوه الريح قويه برشا لازمها فونداسيون معناها السيمان يبدا في فصل الوطا من داخل باش ما تحركش الايوليان. باهي لارموار دو كوبلاج دو ريزو الكتريك ولا دي ترانسفورماتور، هذاك الكونيكسيون مع الريزو الكتريك هو البارتي 4 ارموار دو كوبلاج. باهي كوبلاج معناها باش نربطو بيه. باهي لو برانسيب تو بكريكا شفنا اليوليان اللي هي كي تدور، مش اليوليان توت لي اغلبيه الانرجي وقت اللي تدور تعطينا انرجي، تعطينا كورون، حاجه تدور تعطينا كورون. باهي منين جاي لو برانسيب هذايا؟ لورسكو فوز اليمونتي لو موتور il tourne، كي تعطي كورون للموتور اي موتور يدور، دونك المروحه هذيا تدور، متفاهمين؟ باهي كي نقلبوا الايه تو سي اون تورن لو موتور، كان تاخذ انت تنحي البيله هذيا وتبدا انت تدور في الموتور، دونك تدوروا في الموتور بالريح ولا بالماء ولا باللي تحب انت تدور الموتور، شنو اللي باش يصير هنا؟ هو يولي يعطيك كورون. دونك سي اون تورن لو موتور il برودوي، هذايا باش يعطينا الكتريسيتي، كورون الكتريك، il برودوي ان كورون الكتريك، دونك نخدموا بيش نحب. دونك اش نلاحظوا؟ نلاحظوا اللي العمليه هذه ريفرسيبل، سيت فونكسيون اي ريفرسيبل. اش معناها ريفرسيبل؟ معناها نمشيو منا ولا منا كيف كيف، تعطيها كورون تدور ولا تدورها تعطيك كورون. باهي دونك اون لابيل دون سو كا كي نعطيوها كي ندوروها احنا باش تعطينا هي كورون، في الحاله هذه نسموها الترناتور. هذا اسمه موتور على خاطر هو يعطينا روتاسيون لينيرجي ميكانيك، واذا كان انت تعطي لينيرجي ميكانيك وهو يعطيك كورون في الحاله هذيك نسموها الترناتور. دونك هذاك الالترناتور. باهي دونك هنا عندنا اون فا موديليزي الالترناتور. الالترناتور هو ليليمون هذايا ترانسفورم لينيرجي، دونك سا فونكسيون جلوبال دي دو ترانسفورمي لينيرجي. دورو انت تعطيه لينيرجي ميكانيك يخرج لك هو كورون، دونك انرجي الكتريك. هذه دبل نقص بها انرجي كيما تفهم. باهي هنا باش نتعمق شويه لا محاله، جوست فينومين فيزيك كيفاش حاجه تدورها تعطيك كورون، كيفاش الدينامو ولا الالترناتور يعطيك كورون. دونك فيزيكمون رابيدمون مش باش نطول عليكم فيزيكمون. دونك فيزيكمون كي تبدا عندك ايمون ذكير، معناها الذكير هذاك وتاخذ خيط تاع كورون، خيط تلف عليه خيط نتاع كورون سموها بوبين. كي تبدا خيط ملفوف كيما هكا نسميوها بوبين. دونك تاخذ كي تنجم تجربها في الدار هذه، تاخذ بوبين وذكير ايمون. من بعد شنو باش نلاحظوا نحطوا لامب باش بور فوار كيسكي باس، ولا فولت متر ولا امبير متر بور فوار شنو اللي يصير. دونك نحطوا لامب اللي هنا امبول. دونك نلاحظوا اللي كيف ندوروا ليمون شنو اللي يصير؟ il va produire il va créer un courant électrique. معناها هنا ما ثمش علاقه بين ليمون والبوبين، ما يمسوش في بعضهم، بعد على بعضهم من بعيد. هذايا شون مانيتيك il va créer un champ magnétique يعطينا كورون. الاكسبيريونس هذه مهمه برشا، عملنا بها برشا حاجات، عملوا بها برشا حاجات من بينهم لي موتور ولي زالترناتور وبرشا لي اكسبيريونس مهمه برشا. هذاك علاش الدينامو وقت اللي يدور يعطي il va créer un كورون الكتريك. دونك لينرجي رينوفلابل نستعملوا الفينومين هذايا اي حاجه ندوروها بالماء بالريح باللي تحب انت، تنجم تجيبوا افكار اخرى كيفاش تدوروا حاجه. دونك اي الروتور وقت اللي تدوروا اللي فيه ليمون il va produire de l'énergie électrique. تقص بالطبيعه كي يقف الروتاسيون ما عادش يعطينا انرجي الكتريك. دونك دينامو دو فيلو، نرجعوا للدينامو دو فيلو اللي كنا نحكيو عليه. دينامو دو فيلو انت تدور العجله، باش نشوفوا الفيديو هنا اوضح. انت وقت اللي تدور العجله تحط الدينامو يمس في العجله، وقتها يعطينا الكورون يعطينا كورون الكتريك مربوط فيه اللامب اللي هنا. اللامب هذيك تشعل كي يمس الدينامو القالي هذايا في العجله، وقتها يبدا يعطينا في الكورون الكتريك. باهي كان ناخذوا الدينامو توا نفكوه من داخل، شنو فيه الدينامو اللي كنا نشوفوا فيهم تو؟
ثم البوبين اللي هنا، بوبين الخيط هذاك الملفوف، وثم هذا ستاتور، وهذا الروتور اللي يدور معناها ليمون، هذا ذكير مدور، وهذاك السيبور وهذا الجالي. دونك هذوما الكونستيتيسيون خاطر اسالكم عليهم في الكور. دونك هذوما المكونات نتاع نوتر دينامو. دونك كي ناخذوا ليمون تورنو، انا هو ليمون تورنو parmi les éléments هذوما، ليمون تورنو هو نيميرو 2. دونك هذاك الذكير هو هذا. دونك نيميرو 2. باهي نشوفوا التونسيون الترناتيف منين تخرج لنا الكورون، ولا التونسيون الترناتيف تخرج لنا منين؟ تخرج لنا من 5 دو بورن هذوكم باش يعطونا الكورون ولا التونسيون. دونك الكورون باش يخرج لنا من البورن 5. نوايو دو فير، النوايو دو فير اللي فيه البوبين هو التروا. البوبين، انهي البوبين؟ تفهمنا اللي اي خيط ملفوف يتسمى بوبين. البوبين هي الخيط الملفوف 4. الجالي، الجالي هي بالكلمه اللي نستعملوها تكنيكمون هي عجله، العجله اي حاجه تدور نسموها جالي، العجال الصغار نسموهم جالي. باهي ملخص انهم لي روتور، روتور اللي يدوروا. الروتور هي الدور، هي الجالي هذيا والاكس هذيا وليمون. دونك ال1 وال2، الA سميناها A، هذوكم نوت الروتور. والستاتور هي الفيكس، الفيكس هما 3 وال4، البي سميناها البي. دونك نجيو هنا في الدينامو، الروتور هو ليمون، لاكس من ليمون، والبوبين هذيا والبوبين ونوايو دو فير هذوكم سو سون لي ستاتور. باهي l'alternateur باش نشوفوا ايش معناها alternateur. Donc l'alternateur c'est quoi? L'alternateur fonctionne de la même manière qu'une dynamo de vélo. كيما الدينامو هو alternateur شفناه توا. la rotation de l'élément à proximité d'un circuit bobine ولا سبير، هذا كلنا نفسروا فيه توا بركا. كري au sein de celui-ci un courant électrique alternatif، يعطينا courant alternatif. هذايا الدينامو l'alternateur. دونك الالترناتور نشوفوا في الفيديو اللي هنا مناش متكون كيما الدينامو بالضبط. هنا عندنا توربين هذيك الكبيره للمروحه، هذيك توربين. هنا عندنا البوبين، البوبين هنا الخيوط مش مبينين، عملنا كوب للخيوط هنا. البوبين هذيك ستاتور ما تحركش البوبين، واللي يتحرك اللي يدور هو ليمون. دونك ليمون هو اللي يتحرك، هذاك علاش في الالترناتور الليمون هو الروتور عكس الموتور. هم يشبهوا لبعضهم جوست مقلوبين، الفينومين مقلوب. دونك هذوما لي زيوليان. الملخص نتاعنا لي زيوليان بالريح يعطونا انرجي الكتريك. باش ندخلوا في الفيديو القادم نشوفوا الناسيل من داخل مناش متكونه بالضبط. دونك هكا نكونوا كملنا مع الفيديو هذايا. ملتقانا في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.